ابكي واذرف دمعك وحدك أو مع الجموع، وهل تحبس دمعتك أيها العراقي وفي الخاصرة طعنات والقلب موجوع؟ رحلت يا هشام ولأطفالك الفقد وللعراق الخسارة، فأنت وكل اسم من شرق العراق إلى غربه، من شماله إلى جنوبه، تستهدف الروح فيكم وتقتل الكلمة وتؤد الفكرة. تبكيك أمهات العراق، فأنت ابن البلاد، رحلت أمك قبل أن تراك مغدورة، رحمة من الله ألا تراك وتبكيك دما بدلا من الدمع. غصة في القلب وقهر وصراخ على رحيلك، ولست أنت وحدك الراحل، أطفالك يا عراق راحلون، ونساؤك راحلات، وشيوخك وشبابك وعلماؤك راحلون مغدورون. تبكيك البصرة وكردستان، تبكيك بغداد، يبكيك النجف ويبكيك الأحفاد. شيع جثمانك وقالوا في حقك الكلمة هي ذات الكلمة التي قتلت فداء لها. تبقى رحمة الله واسعة، أما جحيم الموت والدم المهدور، شلال ظلام يغرق الوطن المسلوب في وجع الحياة. واحد دكتور ما نعوف هذا الطريق نهائيا، لاخر قطرة دم من كل شاب عراقي. أنت أستاذنا، أنت معلمنا، أنت ملهم للثوار العراقية. يبكي العراقي في المنفى أو في الغربة أو في أرض اللجوء، يتفرج حزينا على العراق من بعيد، ليس خوفا من الموت لا يرجعون، إنما لأجل أن يبقى العراق حيا ينبض في قلوب العراقيين. دفنوك لكنهم لن يستطيعوا دفن الرسالة، وتعلو الرسالة لأجل العراق.